ابن اليتيم ابو ضابه بالشارع، ابن اليتيم، ابن اليتيم ابو ضابه بالشارع. خال حمودي، مشتاق لابوي، اريد اروح له. موسى حبيبي، احنا وابوك مو على صلح، خاف تروح له ويفشلك. خال حمودي، انا اريد ابوي، مشتاق له. هسه شنو ذنبك انت؟ بعدك طفل، روح له، روح له. عندك صعب علينا انت. وين ابوي؟ اريد اشوفه، مشتاق له. منين ابوك؟ هذا ابوي، انت تطلع برا. انت من جاي؟ من جاي؟ اطلع برا، لا اشوفك، اشوفك. اخوي، انا جيتك، مشتاق لك، العالم تعايرني. تعود ابني، انا انفصلت من امك، بعد كل من راح بطريقه، امشي روح لامك.